ليهزم الهلال السوداني بهدف ويؤجل حسم التأهل لنصف النهائي في أفريقيا للإياب. بس قبل ما نبدأ صلي بينا على النبي واشترك في القناة وفعل زرار الجرس واضغط اللايك ويلا بينا يا عزيزي المشاهد. فاز فريق النادي الأهلي على الهلال السوداني بهدف نظيف في المباراة التي جمعت مساء اليوم الثلاث على استاد القاهرة في ذهاب الدور ربع النهائي للبطولة بدوري أبطال أفريقيا. ويستعد النادي الأهلي لخوض مباراة الإياب أمام الهلال السوداني في ربع نهائي دوري أبطال أفريقيا يوم الثلاثاء المقابل بموريتانيا، وهي المباراة التي ستحسم الفريق المتأهل إلى نصف نهائي البطولة الأفريقية. الشوط الأولاني في المباراة وبدأ النادي الأهلي المباراة بالاستحواذ على اللعب والضغط على الدفاع الهلال بحثا عن تسجيل هدف مبكر، وهدد الأهلي مرمى الهلال برأسية متلقية من أشرف بن شرقي بعد استقبال عرضية من محمد هاني، ولكن حاول عيسى فوفان حارس المرمى الهلال إلا ركنية، وأحرز محمد هاني هدفا للتقدم للنادي الأهلي في الدقيقة 11 من عمر المباراة بعد الاستغلال الكرة التي ارتدت من إيد الحارس وسددها يسرى الزوايا اليمين للمرمى الهلال. وبعد الهدف بدأ الهلال في السيطرة على مجريات اللعب والمحاولة حول الاختراق الدفاعي النادي الأهلي، ولكن بدون خطورة. أجرى النادي الهلال تغيير اضطراري بنزول عثمان ديوف بدلاء من طيبة بن زيتون في دقيقة 31 بسبب الإصابة، واستعاد الأهلي السيطرة على مجريات اللعب في آخر ربع ساعة من الزمن الشوط الأول، ولكن بدون خطورة. لا ينتهي الشوط الأول بتقدم النادي الأهلي بهدف وحيد. الشوط الثاني في المباراة تحصل النادي الأهلي على ركلة حرة مباشرة من خارج منطقة الجزاء في الدقيقة 48 بسبب عرقلة إمام عاشور وسداد وسام أبو علي على مباشر على المرمى، ولكن مرت بجوار القائم الأيسر لمرمى الهلال، وإهدار ياسير المدثر فرصة لتسجيل هدف التعادل للهلال في الدقيقة 53 من هجمة من منطقة السداد اللعب أعلى العرض، وإهدار رامي ربيعة فرصة لتسجيل هدف من رأسية في الدقيقة 57 بعد استقبال عرضية من إمام عاشور، ولكن مرت بجوار القائم. سددها أشرف بن شرقي تصويبة في الدقيقة 62، ولكن مرت بجوار القائم اليمين للمرمى الهلال، وهددها رامي ربيعة مرمى الهلال برأسية في الدقيقة 64، ولكن أنقذها الحارس وهددها حوالي منطقة الجزاء في الدقيقة 66، وبعدها مباشر هدد كولوبالي مرمى الشناوي بتسوية مرت أعلى العارضة. وأجرى الأهلي التغيير الأول في الدقيقة 75 بنزول عمر كمال بديل من وسام أبو علي، وأجرى تغيير الأهلي التاني تغيير في الدقيقة 85 بنزول حسين الشحات بدلا من أشرف بن شرقي. بحثنا عن تسجيل هدف ثاني، واستمرت النتيجة بالتقدم الأهلي بهدف حتى نهاية المباراة. ولعب الأهلي والهلال من قبل 12 مباراة خلال الست مواجهات في تاريخ اللقاءات ببطولة الأندية الأفريقية في تاريخ لقاءات البطولة للأندية الأفريقية كلها في بطولة دوري أبطال أفريقيا. فاز الأهلي في 5 مباريات، فاز الهلال في 3 مباريات، وتعادلوا الفريقين في 4 مباريات. أحرزوا اللاعبين الأهلي 11 هدف، وتلقت شباك 7 أهداف. للمواجهة الأولى بين الفريقين عام 1987 في نهائي البطولة تعادل الفريقين
في الخرطوم بدون أهداف، وفاز الأهلي في القاهرة رضا أيمن الشوقي وجمال ثعلب مدافع الهلال في مرمى فريقه. وفاز الأهلي بكأس البطولة للمرة الثانية في التاريخ. المواجهة الثانية في عام 2004 في دور 32 فاز الهلال بالقاهرة 1-0 وتعادل الفريقين دون أهداف في درمان بالسودان. المواجهة الثالثة عام 2007 في دور المجموعات فاز الأهلي بالقاهرة بهدفين لا شيء أحرزهم فلافيفو أميدا وأسامة حسين. وفاز الهلال في أمام درمان بثلاثي أهداف لا شيء. المواجهة الرابعة موسم 2019 و2020 في دور المجموعات فاز الأهلي بالقاهرة 2-1 أحرز الأهلي حسين الشحات ورمضان صبحي وتعادل الفريقين بآمال الدرمان بهدف لكل فريق أحرزه الأهلي محمد مجدي قفش. المواجهة الخامسة موسم 2021-2022 في دوري المجموعات تعادل الفريقين بدون أهداف في دريمان وفاز الأهلي في القاهرة بهدف أحرزه حسين الشحات. المواجهة السادسة موسم 2022-2023 في دور المجموعات فاز الهلال ذهابا بمعاينة في مدينة درمان بهدف لا شيء. وفي اللقاء القاهرة فاز الأهلي بثلاثي أهداف لا شيء أحرزها محمود كهربا وهدف حسين الشحات وهدفين. لقاء العودة الثلاثاء القادم 8 أبريل 2025 يذكر أن الفائز مع الفريقين يلتقي في دور نصف النهائي مع الفائز من فريق الترجي التونسي وسان داونز. تكون انتهت حلقة النهاردة يا صديقي. قبل ما نقفل حلقة اليوم اشترك في القناة وفعل زرار الجرس واضغط اللايك. وعاوز أسألك سؤال، هل الأهلي هياخد دوري أبطال أفريقيا؟ خليها في سرك.